بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا فيكم جميعا. هنتكلم إن شاء الله في هذا الدرس عن مفهوم الموشن جرافيكس، وحنحكي عن مميزات الموشن جرافيكس، وحنتكلم عن مجالاته. وفي المحاضرات القادمة إن شاء الله حنتكلم عن التطبيقات العملية للموشن جرافيكس، وحناخد أمثلة عملية وتطبيقات عملية باستخدام برنامج الأفتر إفكتس، ونستقبل الرسومات داخل البرنامج ونعمل عليها حركة ونخرجها كفيديو. طيب إيش هو مفهوم الموشن جرافيكس؟ من اسمه هو عبارة عن جرافيكس، هو عبارة عن رسومات بعمل أنا عليها أنيميشن أو بعمل عليها موشن، بعمل عليها حركة. تمام؟ فهي عبارة عن illustration، هي عبارة عن رسومات ثابتة بعمل عليها أنا موشن وبعمل عليها حركة. طيب إيش اللي بيميز الموشن جرافيكس عن غيره من الفيديوهات أو المقاطع؟ اللي بيميزه 3 شغلات. الشغلة الأولى الوقت. فالتايم الخاص بالموشن جرافيكس بيكون مختلف عن غيره، أو بيكون يعني هو بيكون بسيط، تقريبا من 50 ثانية لدقيقة. وبرضو الميزة الثانية إله إنه هو بسيط، فهو سيمبل. بأروي أنا بأروي فيه قصة معينة، أو بأوصل إله رسالة بطريقة بسيطة وسهلة للجمهور، ممكن تكون مروية من خلال ستوري. برضو الموشن جرافيكس ريميمبل، أو الفيديو الخاص فيه سهل التذكر. تمام؟ فهو ممكن أنا بعد ما أخلص أحضر الفيديو أقدر أذكر الملخص، أو أقدر أذكر إيش تم تعريفه أو ذكره في الفيديو. تمام؟ هدول ال3 مميزات اللي بيميزوا فيديو الموشن جرافيكس عن غيره من الفيديوهات. طيب إيش هي مجالات الموشن جرافيكس؟ في عندي العديد من المجالات الخاصة بالموشن جرافيكس. في عندي الانترو والأوترو، البدايات والنهايات الخاصة بالفيديوهات. تمام؟ الانترو والأوترو. برضو من مجالات الموشن جرافيكس اللي هو اللوجو أنيميشن، اللوجو، تحريك الشعارات. برضو من مجالات الموشن جرافيكس البراندنج انيميشن او البراند موشن، زي ما الهويات البصرية او الشعارات بيميزها الالوان، برضو بقدر انا اميزها من خلال الموشن ومن خلال الانيميشن. تمام؟ فالبراند، وهذه مهمة كتير، وبنلاحظ انه مستخدمة بشكل كبير. حتى بنلاحظ انه التليجرام بيختلف الحركة فيه مثلا عن الواتساب، وبيتميز الانيميشن او الموشن عن التطبيقات الاخرى، وهكذا برضو في الشركات التانية. برضو من مجالات الموشن جرافيكس اللي هي الفي اف اكس، المؤثرات او الخدع السينمائية والبصرية، الفي اف اكس، الفيجوال افكتس. تمام؟ زي مثلا زي ما بنشوف مثلا في افلام مارفل او في افاتار. برضو ممكن تلاحظوا انه الخدع السينمائية بتستخدمها قناة الجزيرة في نشرها للأخبار وعرضها. تمام؟ فهو جانب من جوانب الموشن جرافيكس، ويعتبر جانب مهم جدا وشائع بشكل كبير. برضو اللي هو الكرتون، الكرتون. تمام؟ ممكن نحكي انه الشورت كرتون اكتر من الكرتون، الكرتونات البسيطة او القصيرة، لانه اذا صار الكرتون كبير بصير فيلم، وبأدخل انا لحاجة بنحكي عنها ال2D انيميشن. ال2D انيميشن يعني هو فرع من فروع الموشن جرافيكس، او هو ال2D انيميشن اصلا نوع من انواع الموشن جرافيكس. لكن ال2D انيميشن في الكرتون بيكون مختلف شوية عن الموشن جرافيكس، بيكون وقته كبير، مراحله بتختلف. ممكن انتوا تبحثوا عن الموضوع هذا وتشوفوا ايش الفرق بينه وبين الموشن جرافيكس. برضو من مجالات الموشن جرافيكس اللي هو الانفو جرافيك، وهذه اللي حنركز عليها في مساقنا أو في الدروس اللي إحنا حنطبقها. الإنفوجرافيك هو عبارة عن فيديو بيحتوي على معلومات. المعلومات بتكون كبيرة كتير، فأنا ببسطها من خلال فيديو الموشن جرافيكس. زي ما حكينا، لازم فيديو الموشن جرافيكس يكون بسيط وسهل التذكر، وما يتجاوز دقيقة أو ما يتجاوز دقيقة ونص، لأنه إذا تجاوزها بيصير في عندي
بيصير عنده مش موشن جرافيكس، يتجه لفيلم. تمام؟ فلازم يكون الموشن جرافيكس سهل وبسيط والوقت الخاص فيه قصير. هذا إن شاء الله رب العالمين كانت مقدمة بتشرح الموشن جرافيكس، مجالاته ومفهومه. بنشوفكم إن شاء الله رب العالمين في محاضرات قادمة. يعطيكم ألف عافية.